السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في الدرس جديد. هذا الدرس غنوريكم فيه الطريقة كيفاش كتلقيو لكم. هذا راه خدمت عليه الدرس. يعني كاين اللي كيلاقيه عاد كيخدم عليه الدرس، انا كنخدم الدرس عاد كنلاقيه. المهم هنايا راه كاين فيه الخط، يعني وصلنا للقنت ديال الدرس ديال الكم. هنايا راه كنشدوه بالفناتي بحال هكا. المهم انا هذا الخيط كان شاط لي، يعني الا كان بعض المرات ما كيكونش الخيط يعني كيشيط لينا كنديرو خيط اخر. انا شاط لي تماك خيط، كنشدوه هنايا بالفنيتي بحال هكا وكنخدمو. هنايا راه كنخدمو غير الغرزه ديال الصيف اللي كنديرو هنايا. هذا راه جاني يعني في القنت، كنجيو كنلاقيه مع هاد القنت ديال هاد الجهة الثانية بحال هكا، وكنزيرو وكنخدمو عليه عادي. هنايا راه كنديرو غير الغرزه ديال الصفر اللي كنديرو هنايا في هاد الجهة. حاولوا يعني تكون مقاده. كاين اللي كيدير دوك الضرابي ملاصقين، هادوك ما كيجيوش صراحة زوين، الخدمة ديالو ما كتجيش زوينة. يعني الخيط الضرابي يكونوا يعني متفارقين شوية وفي نفس الوقت ما يكونوش بعاد بزاف. شفتوا بحال هكا. انا ما كنديرش هنايا، لا ما كنديروش الغرزه ديال واحد، ولا كنديرو غير الغرزه ديال صفر. هنا راه شاط لي هنايا البنات، يعني هنايا ما تقولوش زعما راه شاط هنايا راه غنخليه، لا راه غادي ملي نلاقيه هنايا غنرجع ليه باش نخدم عليه واحد الدرس صغير، يعني ما يجيش داك الفراغ تمايا، حيت راه غادي يجي معيق، خص يكون مفيني. غير انا ما بقاش لي l'espace، خليته حتى نلاقيه مع الجهة الثانية باش تكون عندي شوية واحد يعني المساحة فين غندير، يعني تشيط ليا فيه شي مساحة اللي غندير فيه الدرس، واخا يكون غير صغيور. المهم نعمر داك الفراغ اللي كاين تما ما نخليهش خاوي هكاك. شفتوا البنات، يعني الضرابي يكونوا هما هادوك، ما يكونش دوك الضرابي ملاصقين، حيت ملي كيكونوا ملاصقين ما كيجيوش زوينين، وفي نفس الوقت ما يكونوش بعاد بزاف، يعني يكون داك l'espace اللي كيكون بيناتهم عادي بحال هكا. نفس الخدمة البنات كنخدموها عادية. كنخدمو عادي، غير ردوا البال. كاين بعض المرات كنلقاو هاد الجوايه ديالكم ما كيكونوش مقادين، واحد الجهة كتكون كبيرة وواحد الجهة كتكون، يعني كنخدمو في نفس الوقت كنردوا البال ملي كنوصلوا للبلاصه تحت اليد تما فين يعني نقربوا ديك البلاصة، خصنا نبقاو البلاصة اللي شاط لينا فيها الثوب بزاف، خصنا نبقاو يعني نشدو فيه، يعني نشدو فيه الضرابي بزاف، يعني يكون ناكلو فيه شوية الثوب، لان ماشي دائما كيكون عندنا نفس. انا صراحة هاد القفطان ما عنديش فيه، يعني ما عنديش فيه، ما شاطنيش فيه الثوب بزاف، يعني تقريبا جانب قد قد، ولكن ماشي دائما كنتلاقاو مع الفصلات تكون بحال هكاك. كاين بعض المرات اللي كنتلاقاو مع واحد الجهة كتكون كبيرة وواحد الجهة كتكون صغيرة، يعني كنخدمو ملي كنقربو نوصلوا للبلاصه ديال تحت اليد كنعبرو، الا كان شاط لينا الثوب بزاف باش نبقاو نردو البال باش ما يتجمعش لينا الثوب تحت اليد. ما هذا راه ساهل. هاد الدرس، هاد الملاقيه راه ساهله اصلا، كلشي كيعرفها وكطلع دغيا. شفتوا؟ خص الضرب يكونوا هما هادوك باش ما يجيناش شي يعني مزير شي مرخوف، يكونوا الضرابي هما هادوك. كنخدموا نفس الخدمة حتى كنوصلوا لتحت اليد. صافي، هذه هي الخدمة باش كنخدموا. يعني وريتكم الطريقة كيفاش كتبدا، وهنا راه غتكملوا ملي كتوصلوا لتحت، يعني هاد البلاصة اللي كتكون هاد البلاصة ديال تحت اليد، يعني هنا فين كيكون، غنوريكم هنا فين كيكون المشكل اللي كنوصلوا هنايا. ملي كنوصلوا لهاد البلاصة خصكم تردوا البال. دابا ملي كنقربوا هاد البلاصة ياك، هنا فين غادي نبداو نردوا البال. ملي كنوصلوا مثلا لهاد الجهة، اما هنايا تحت اليد كنردوا البال باش ماشي ما يجيناش، حيت كاين بعض المرات كنلقاو هاد الجهة مثلا هاد الجهة طويلة على هاد الجهة، واخا نتوما ما كليتوش في الثوم ما والو، ولكن كاين بعض المرات الثوب هو اللي كيكون فيه المشكل، الفصاله فين كيكون المشكل. يعني ملي كنوصلوا لهنايا كنبداو نردوا البال. الا كان مثلا هنايا طويل على هاد الجهة الثانية كنبداو ناكلو من هنايا، الا كانت هذه هي الطويلة على هاد الجهة نبداو ناكلو من هنايا. الا كانت يعني الثوب قد قد صافي راني غتكملوا عادي، ولكن المهم هنايا هاد البلاصة خصكم تجيكم بحال هكا، يعني تجيكم مقاده بحال هكا، هاد الجهة الاولى وهاد الجهة الفوقانيه والتحتانيه، يعني يكونوا مقادين بحال هكا. المهم يجيكم الثوب هو هذاك. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، وما تنساوش لايك الفيديو اللي عجبكم، وشكرا على المتابعة. الى فيديو اخر ان شاء الله.